نعم، هذه الاعتراضات في محلها. طبعا أنا أيضا سمعت بهذا الخبر منذ عدة أسابيع. أعتقد بأنه هذا تصرف غير صحيح، غير موزون، تصرف غير مشروع أيضا، بأنه كان طاغية، أنبرط، يعني نسميه نحن سفاح مجرم، كان فاسقا. ويكفي ما وصفه الذهبي في أعلام النبلاء، حيث قال بأنه كان فظا فاسقا شاربا للخمر، كان ناصبيا. تصور، الذهبي نعم. يقول أنه كان ناصبيا. نعم. فهل من الفخر، هل الأمة تفتخر بهؤلاء، بالطغاة، بالمجرمين، بالسفاحين؟ يعني خصوصا في القرن ال21، أن نفتخر بهذا الاسم الذي لم يعني يجلب للأمة الإسلامية إلا العار والدم والفسق والفجور، وكان كما يقول الذهبي كان ناصبيا.